أصدقاء السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالنا كندا بوم. اليوم جيتكم بواحد لا فيديو جديدة، نهضروا على موضوع جديد. أنا شاد الطريق إن شاء الله، و جو مسوي دي نعاود لكم كيفاش جيت لكندا. سا بو فوز ايدي. جيت في 2008، جيت étudiant. كيفاش جيت؟ قلبت على ديجا على لا فيل اللي بغيت نتانستالا فيها في كندا، وبحال كاع لي زيميغرون لا فيل اللي كيجيو لها بزاف هي مونريال فرانكوفون. حنايا في المغرب نوتخ بروميير لونغ étrangère هي الفرونسي، دونك سيتي بلو فاسيل نجي لمونريال. كاينين دوطخ فيل في كندا تا هما فرانكوفون. الكيبيك سوبوزي راه كله فرانكوفون، مي كاينين فيهم دي فيل سورتو دابا مونريال. دابا ميم باش تلقى خدمه راه كيطلبوا منك الفرونسي ولونجلي حتى هي. ما عليناش، جي سيليكسيوني مونريال، ومن بعد كنت كنقلب على لي زونيفرسيتي. درت انسكريبسيون، قلبت على لي زونيفرسيتي فرانكوفون. درت انسكريبسيون في بليزيور يونيفرسيتي. كاينه UQAM يونيفرسيتي دو كيبيك ا مونريال. كاينه واحد لونيفرسيتي سميتها ديال لافال، كاينه في لافال، واحد بحال قلتي واحد اون بتيت ريجيون با لوان من مونريال. كاينه لا شوسي، كاينه ميغيل، كاينه كونكورديا. UQAM لي زيتود فيها بالفرنسي، دونك درت في انسكريبسيون في UQAM. كيصيفطوا لك دي دوكيومون، كيعطوك لو شوا تختار 3 بروغرام، وتختاريت في بروغرام ديال لادمينستراسيون، باكالوريا اون ادمينستراسيون. صافي اون فوا عندي هاد الانسكريبسيون، ديك الساعات كتبدا لا بروسيدور ديال دوموند ديال لي بابيي بيرمي ديتود. دونك لي بابيي راه كاينه لا بروسيدور كلها سور انترنيت، واش كنت ان شاء الله ندير شي فيديو حتى هي نشرح بور لي زيتيديون. ديجا راه درت واحد لا فيديو بور لي توريست، كومون فير اون دوموند ديال لي توريست، راه دابا نخليها في الديسكريبسيون. دونك كتجمع الوراق، كطلب واحد الدوكيومون سميتو CAQ سيرتيفيكا داكسبتاسيون او كيبيك. هادشي في 2008. جو بونس لي بروسيدور راه بقاو هما لي ميم، سي جوست شحال هادي كنت درتها بابيي. دابا ابارامون تقدر دير لا دوموند اون لين، سي بلو فاسيل، سي موان لون. دفعت CAQ، بعدا كيما قلت لكم خصك الانسكريبسيون ديال لونيفرسيتي. اون فوا عندك هاد الانسكريبسيون ديال لونيفرسيتي تدفع CAQ سيرتيفيكا داكسبتاسيون ديال كيبيك. كيصيفطوه ليك واحد 3 دوكيومون، هو اللي كتزيدو باش كتدفع البيرمي ديتود. دونك لا بروسيدور تسيليكسيوني لونيفرسيتي، تتقيد فيها. اون فوا تقبلك لونيفرسيتي كتدفع CAQ سيرتيفيكا داكسبتاسيون دو كيبيك، وفاش كيخرج لك هاد سيرتيفيكا داكسبتاسيون دو كيبيك كتدفع البيرمي ديتود. بروسيدور خدات ليا ابوبري واحد الى عقلت واحد 3 موا حتى 6 موا. دابا جو بونس راه سي بلو رابيد. صافي فاش خرج ليا بيرمي ديتود ديالي، كانوا عيطوا عليا لومباساد. مشيت درت اون اونترفيو فاسيل، سي جوست كيسولوك شنو بغيتي دير تما، علاش باغي تمشي، كيشوفوا الفلوس اللي كاينين عند الوالدين ديالك واش اسي، اي حاجه اي ريفونو، اي ارض عند الوالدين ديالكم ولا شي حاجه خصكم تزيدوها. كارين شي دار تزيدوا لي روسو ديال لوكاسيون ديالهم، اي ريفونو تزيدوه. كلما كانوا الفلوس كتر كلما مزيان، باسكو هما عندهم واحد لا فورمول شحال ديال الفلوس كيخصك في العام. باسكو هما راه كيحسبوا لي فري ديتود qui sont très chers pour un étudiant étranger, très cher. لا سيسيون راه كتطلع بين 5000 حتى ل 8000، وراه كاينين 2 سيسيون في العام. تقدر دير 3 مي تقدر دير عاد 2 باسكو لا 3e سيسيون d'été سي با تو الموند اللي كيديرها. و دونك خصك يكون عندك كومين فلوس لو ماكسيموم كو فو بوفي. C'était bien passé, دوزت لونترفيو، سيتي مزيان، قالوا لي اكسبتي، عطاوني الباسبور ديالي. كتعاود ترجع باش يعطوك الفيزا ايتوديون في الباسبور. ايوا صافي جيت لمونريال. سكي ما ايدي كان عندي خويا ديجا هنايا،
هو اللي تكلف ليا بالانسكريبسيون. مي سي فاسيل، واخا ما كانش خويا سيتي فاسيل هاد الانسكريبسيون ديرها اون لين مع لونيفرسيتي. كلشي كيدار اون لين ولا باغ تيليفون، مي اون لين كدير الانسكريبسيون وكلشي، ولا باغ لا بوست كتصيفط لهم لا دوكيومونطاسيون. دونك هو اللي كان قيدني. دونك فاش جيت انا هنايا جافي با بروبليم في اللوايي ولا حاجه، جيت ديريكت عند خويا. دونك سيتي بلو فاسيل. هو عاونني في الاول، وراني باسكو يا كاينين بوكو د شوز. بحال دابا عندنا في المغرب ما عندناش المترو، هنا كاين المترو. قال لي خويا راه عنده شي صحابو كاينين هنايا، قالوا لي راه كاينه اون فاسون بلو فاسيل و موان كوتوز باش دير الوراق. باسكو انا جيت هنا بور القرايه، مي اوسي باغي ندير الوراق، باغي ندير باسبور. باسكو راه القرايه غاليه، ما تجيش تجي هنا عاد تقرا وترجع في حالك. دونك نوز ا ريفيري واحد صاحبو لواحد لافوكات كاينه هنايا في مونريال، راه معروفه. مشينا عند هاد لافوكات قالت لنا شوفوا راه تقدر دير ان دي او بي ولا ا او سي. كاين راه سورمون دابا كاينين بلوس دو شوز. دي او بي هو ديبلوم ديتود بروفيسيونيل، كتخلصوا فيه 13 موا. هذا اللي درت فيه 13 موا، كتقدر ديرو في اي حاجه، سوا الالكتريسيتي سوا لا ميكانيك. تقدر ديرو اوسي في ديسان اندستريال. عندي شي صحابي ديجا داروا شي حاجه عارف الكونطابيليتي. دونك دابا كاينين بلوزيور دومين اللي تقدر دير فيهم. شحال هادي كان داكشي كوميم ليميتي. هاد لي ديبلوم كيعطيوك دي بوين في الدوسي ديميغراسيون. شحال هادي ما كانوش بزاف ديال لي ديبلوم كيعطيو لي بوين، دابا يونا بلوزيور. دونك فاش درت الكالكول ديالي، اوليو باش نقرا 3 سنين في لونيفرسيتي وناخذ الباكالوريا ديالي ونبدا نخلص 8000 دولار لا سيسيون، وخصني ننجح كاع لي كور، تسقط ان كور سا كوت تري شير. دونك جي ديسيدي باش ندير هاد الدي او بي. خديت لي زانفورماسيون من عند لافوكات، هي اللي كانت خرجت ليا الوراق. مي سي كيك شوز كي فاسيل الواحد يديرو من راسو نيت. في الاول ما كناش عارفين، دونك جيتي اوبليجي ندوز من لافوكات. خلصت لها 2000 دولار في 2008. دابا سي سور ولات كتحسب بزاف. خرجت ليا السي اس كيو، طلعت ليا السي اس كيو ب 2000 دولار. طلعت ليا واحد سيرتيفيكا انا ديال الكيبيك سميتو سيرتيفيكا دو سيليكسيون دو كيبيك. هذاك سكي فو دير كو الكيبيك تا اكسبتي كوم ريزيدون. ومن بعد كتصيفط للفيدرال. الفيدرال صيفطو بوحدي. دونك كنت ولفت شويه، عرفت الدراري لقيتهم كيديروا داكشي بوحدهم، تعلمت منهم، حتى انا وليت كندير داكشي بوحدي. صافي تقيدت في هاد الدي او بي. انا كنت درت دي او بي، تقيدت فيه، قريت 13 موا. سي با كيلكو شوز كي ايتي ديفيسيل، il fallait juste être présent في لا كلاس، تكون بريزون وكتنجح. داكشي سيتي فاسيل. من بعد 13 موا ديالي ساليتها، فيها ان ستاج ديال 3 سمان. اون فوا ساليتها عطاوني ان بيرمي ديتود، ديزولي عطاوني ان بيرمي دو ترافاي. دونك كان عندي بيرمي ديتود هو اللي قريت به في الدي او بي. دونك ما كنتش قريت في لونيفرسيتي كاريمون. فاش جيت لهنايا كيما قلت لكم انوليت داك لانسكريبسيون في لونيفرسيتي، رجعوا لي فلوسي، خداو ان بتي مونطون بحال قلتي دي فري دانسكريبسيون ورجعوا لي فلوسي. ديك الوقيته كان خصني نبدل البيرمي ديتود، باسكو البيرمي ديتود اللي كنت طلبت في المغرب كان كيعطيني لو دروا نقرا في لي زونيفرسيتي. دابا جو سي بلو واش سي توجور لا ميم شوز ولا لا. سا سبو كو دابا البيرمي ديتود ابارامون كنت سمعت كو البيرمي ديتود كيعطيك لو دروا ديال دابا، يعطيك دروا تقرا في لي زونيفرسيتي، وكيعطيك اوسي دروا تقدر تقرا حتى في لي هكا في لي كوليج، دير دي او بي ولا حاجات. دونك ساليت قرايتي، عطاوني الدبلوم ديالي، دفعت الوراق ديالي. ديجا الوراق راه كنت بديتهم مع لافوكات في مي سيسيون، كدوز 6 موا ديال القرايه، كتبدا لا بروسيدور. وانا كنقرا صيفطوا لي واحد لو دوكيومون، قالوا لي راك تي اكسبتي بور فير لا دوموند دو سيرتيفيكا دو سيليكسيون دو كيبيك. اون فوا تشد الدبلوم ديالك صيفطوا لينا. داكشي اللي درت. اون فوا خديت الدبلوم صيفطوا ليهم،
و ميم طون الدوسي كيتريطا كان عندي بيرمي ترافاي. دونك ستاتيو ديالي هنا في كندا كان هو هذاك. صافي بقيت كنكمل بقيت خدام. ما خدمتش في لو دومين كاع ديال دي او بي، خدمت في ان اوتر دومين باسكو الدومين ديال دي او بي شي حاجه كي نو مانتيريسي با، درتها كو بور الوراق. مالوغوزمون شحال هادي ما جافي با بوكو الشوا، دونك ما قدرتش ندير شي حاجه كي مانتيريس. درت شي حاجه كي مانتيريس با باش ناخذ لي بابيي ديالي وصافي. كي سال ليا البيرمي ترافاي كانوا عطاوني فيه شحال هادي عام، كانوا كيعطيو فيه المده ديال القرايه ديالك. قريت 13 شهر عطاوني فيه ديك 13 موا حتى هو. سي بون. دونك خدمت مع راساتي داك العام، سال ليا البيرمي ترافاي وسبحان الله العظيم خرج ليا في لا ديرنيير سيمين ديال البيرمي ترافاي خرج ليا لو ريزولتا. قالوا لي كوم كوا تي اكسبتي كوم ان ريزيدون، وكان كيعطيني لو دروا باش نكون ليغال ستاتيو ليغال هنايا في كندا. سي اسكو كان خرج ليا بوندون داك العام ديال وانا خدام. سي اسكو خرج ليا وانا فاش كان عندي البيرمي ترافاي. والفيدرال لا ديرنيير ريبونس خرجت ليا في لا ديرنيير سيمين ديال البيرمي ترافاي ديالي. مي نو فوز انكيتي با باسكو عندي صحابي حتى هما قراو عام داروا دي او بي، مي فاش سالاو دي او بي عطاوهم 3 سنين في بيرمي ترافاي. دونك دابا ولاو كيعطيو بلوس. دونك سا سي اون بون نوفيل بعدا سا اد. دونك حتى الا خدا ليك تريتمون ديال الوراق ديالك بلوس دو طون كوميم راه غادي يكون عندك ان ستاتيو ليغال في كندا. ايوا هي هادي. خديت وريقاتي، رجعت لونيفرسيتي، تقيت في لونيفرسيتي، وليت كنخلص بحال لي كنديان. باسكو اون فوا كتكون ريزيدون كنديان كيكونوا عندك تو لي دروا دان سيتويان كنديان ابار لو دروا دو فوت. دونك لو فيت نقرا ماشي سون فري باسكو لي زونيفرسيتي كوميم واخا عندك سيتويانتي ولا ريزيدون تتخلص كالكو فري، وكتكون عندك اون بورس كيعطوك ان بري اوسي ديال القرايه، مي خصك ترجعو من بعد فاش كتسالي قرايتك. دونك الا لا بدا غير خصك تاخذ هاد لو بري الا ما كنتيش خدام اولا ما والديك ما كيعاونوكش من بعد. والحمد لله ساليت قرايتي، خديت مون ديبلوم يونيفرسيتير وراني خدام بخير الحمد لله. ونتمنى لكم ان شاء الله تنتوما الحظ سعيد. وراه هاد البلاد مزيانه باقي فيها دي زوبورتونيتي دو ترافاي، فيها دي زوبورتونيتي دو ترافاي بزاف. تقدر تخدم في اي حاجه، عندك ديبلوم في اي حاجه تقدر تخدم في اي حاجه واحده اخرى. سا با د رابور. ليكسبيريونس جو ان رول بزاف هنايا. دونك اون فوا تجي هنا خصك تخدم في اي حاجه باسكو كتزاد في السي في ديالك. سي اون اكسبيريونس. و هادشي اللي كاين. بون السلام عليكم و على بروشين فوا.